بندخل موسم الزيتون الجو بيكون أحلى ما يكون. أخ يا زيتونتي اللي بتعطي الفي تحتك تحلى شربة المي. هي انت هنا يا بني. طيب بما انك بتصور فيي اسمع مني، انا يا بني زي هالزيتونة طول عمري متجذر في هالبلاد، زي زيتونتنا هذه اللي عايشة هنا ومش متحركة. وبدي اوصيك اليوم بتدير بالك على هالزيتونة وعلى هالأرض اللي بدي ورثك إياها زي ما ورثتها من جد جد جدي. وكمان حافظ على هالزيتونة اللي بتعطيك الثمر والزيت، ورثها لأولادك وولاد أولادك.